رياح قوية جدا، نباتات جافة، هواء جاف، مفيش مية. في مشهد كده لما تشوفه ملكش غير انك تقول سبحانك يا رب قادر على كل شيء. في الوقت اللي دولة بتدعم قلبا وقالبا كيان عشان يصنع نفس المشهد داخل غزة وغيرها، تلاقي المشهد اتصنع منه لنفسه بظروف خارجة عن إرادات كل البشر. اللي بنشوفه حاليا هو أكبر حريق في تاريخ لوس أنجلوس كلها من 1933، واللي وصل عدد الضحايا كانوا موجودين فيه 29 شخص، فات 16 شخص، ده غير المفقودين. 34 ألف فدان دمروا حرفيا، 10,000 منزل أصبحوا بسوى الأرض، ده غير المنازل اللي أصابها ضرر كبير جدا. لكم أن تتخيلوا أن مقدار الخسائر لحد اللحظة اللي احنا بنتكلم فيها 150 مليار دولار. حرفيا المشهد غريب جدا، مفيش أي نظام مية في العالم قادر يتعامل مع الموقف ده، واللي مازال مستمر ومتوقع استمراره بسبب رياح سانتا آنا. في الوقت اللي واحدة من أكبر مدن الولايات المتحدة بتنهار حرفيا، كان في سمكة نادرة بيحاولوا يحافظوا عليها، وعمدة مدينة بتقضي الويك اند في غانا، ورئيسة مركز إطفاء حرائق ملونة مع شلة ملونين. وطبعا انتوا فاهمين قصدي. نيجي هنا للأسئلة اللي بتطرح نفسها، يا ترى الموضوع بسبب تغيرات مناخية وسوء توزيع المية، ولا في أسباب تانية؟ وإيه حكاية كريستين كراولي اللي ذكروا اسمها في الموضوع، اللي بتعتبر أول امرأة بتدعم جماعات الميم توصل لمنصب رئيسة مركز إطفاء الحريق في لوس أنجلوس؟ خلينا كده ندردش مع بعض في الموضوع، نشوف إيه هي أصل الحكاية. معاكم سميرة عبد الغني، ودي قناة اقرأ لي كتاب. في وسط كل المشاهد الحرائق اللي احنا شايفينها في لوس أنجلوس واللي مازالت مستمرة، هنلاقي على الجانب التاني الرئيس الأمريكي دونالد ترامب طالع وبيرجع اللي حصل ده لحاكم ولاية كاليفورنيا وعمدة مدينة لوس أنجلوس ومديرة أو المسؤولة عن مركز إطفاء الحرائق في مدينة لوس أنجلوس. يا ترى هم عملوا إيه؟ وهل هم فعلا مسؤولين عن اللي حصل ده، ولا في ظواهر تانية هي اللي مسؤولة عن كل اللي بيحصل؟ دونالد ترامب شكك في حاكم كاليفورنيا لما رفض ان هو يوقع على اتفاقية استعادة المية اللي كانت هتساعدهم يملوا جالونات اكتر من المية تغطي احتياجات منطقة لوس أنجلوس لأي ظروف محتملة. في 2018 حصل حريق في نفس المنطقة اسمه حريق كامب، حصل فيه أضرار كبيرة جدا وصل عددها ل 18 ألف مبنى. وقتها دونالد ترامب رفض تماما ان هو يقدم أي مساعدات للمنطقة دي إلا لما حصل على تصويت الديمقراطيين وقتها. فهل هنا في عداء ما بين الجانب الديمقراطي والجانب الجمهوري زي ما وصفت أغلب المصادر؟ صحيفة واشنطن بوست علقت على موضوع حرائق لوس أنجلوس بأن مدينة لوس أنجلوس أصلا بتتميز بغابات كثيفة جدا، وبتعتبر الحرائق دي في الجبال بتحصل أمر ممكن يكون معتاد كل سنة، إلا أن سوء إدارة المدينة وإدارة منظومة المية أو مكافحة الحرائق بالأخص هو اللي سبب كل المشكلة أو تعتبر الكارثة اللي احنا شايفينها حاليا. وده الكلام اللي اتقال نصا في صحيفة واشنطن بوست، خصوصا أن مدينة لوس أنجلوس في ولاية كاليفورنيا أنفقت كتير جدا لتعزيز نفسها أو لحماية نفسها من الحرائق اللي ممكن تواجهها كل سنة بشكل مفاجئ. ومن المفترض إن في بعض الإجراءات كده اللي نقدر نقول وقائية وبتتعمل بشكل عادي جدا، زي إن كتير من المنازل تحاول تقلل شوية كمية النباتات الجافة بالأخص اللي موجودة حول المنازل، ده غير تمركز أكبر قوة إطفاء حرائق تكون موجودة في المنطقة دي، وده بالأخص لأن المنطقة دي من أكتر المناطق اللي فيها غابات كثيفة جدا. ويحضر هنا السؤال اللي طرحته واشنطن بوست، ليه أكبر مدينة في ولاية كاليفورنيا ما قدرتش توقف الحرائق اللي مازالت مستمرة لحد وقتنا الحالي؟ في نفس اللحظة اللي الخبراء بيأكدوا فيها ان تغير المناخ والارتفاع الزيادة قوي في درجات الحرارة المختلفة عن المنطقة دي وزيادة النباتات والتوسع الحضري اكتر، فكل دي عوامل اتجمعت كده مع بعض عشان تشكل المشهد اللي احنا شايفينه ده. في جانب تاني شايف ان سوء الإدارة وسوء توزيع المية هي اللي تسببت في الموضوع ده، بالأخص موضوع رفض التوقيع على اتفاقية توزيع المية أو إعادة توزيع المية اللي اتكلمنا فيها، واللي كان هدفها هو حماية أنواع منقرضة كده من الأسماك وتوزيع المياه بشكل ما، والتكاسل عن أخذ قرار في موضوع المياه اللي كانت بتمطر
بغزارة جدا فترة من الفترات، والجليد اللي كان بيذوب، فكل الأمطار دي كانت ممكن تتجمع وتنقذ الولاية في الوقت اللي احنا فيه. هنلاقي شخصية تانية زي زيكي ليندرز، خبير في خرائط الحرائق، شايف مثلا ان البيوت في المنطقة دي كانت مبنية بالطريقة اللي هي في اتجاه رياح زي رياح سانتا أنا اللي هبت وساعدت على اشتعال الموضوع أكتر. ده غير فكرة المساحة الدفاعية للنباتات، ان كل منزل من المفترض ان هو يسيب مساحة خالية تماما من النباتات، خصوصا النباتات الجافة اللي هي من المفترض بتشتعل بشكل أسرع بكتير. فهنلاقي هنا ان الخبراء شايفين ان الموضوع كله متعلق بأمور كلها إجرائية. كان من المفترض على القيادات والسكان اللي هناك والناس اللي بتخطط المنطقة ان هم ياخدوا احتياطاتهم بالطريقة اللي احنا بنتكلم فيها. لكن اللي حصل واللي بيحصل ان كتير قوي من اصحاب المنازل مترددين في فكرة ازالة الاسوار الخشبية او ان هم يعيدوا زراعة حدائقهم. هتلاقي كتير من الاشجار هناك الميتة جافة جدا لدرجة انها اصبحت زي وقود للنيران. رجال او نساء الاطفاء، يعني هنشوف الموضوع ده كمان شوية، كانوا بيسعوا او بيحاولوا ان هم يطفوا الحرائق، لكن في نفس الوقت مش لاقيين مية اصلا في الخزانات. ده كله كلام الخبراء وكلام التحليل المنطقي العلمي لكل اللي حصل وما زال بيحصل. نيجي على جانب تاني، هنتكلم بقى عن شخصية كريستين كراولي اللي أثارت الجدل بشكل كبير جدا وقامت عليها حملة انتقادات مش طبيعية. مين هي كريستين كراولي وليه كل الانتقادات وايه حكايتها وليه كل الجدل المثار حواليها؟ خلينا نشوف ده. لا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون وإنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. كريستين كراولي واللي تم تعيينها في 2022. كريستين كراولي هي أول رئيسة بتدعم المثلية، ولكم أن تتخيلوا أن الموضوع موقفش عند الحد ده. حاولت تجمع أكبر عدد من الأشخاص اللي من النوعية دي، وانتوا طبعا فاهمين قصدي، داخل مركز إطفاء الحرائق في مدينة لوس أنجلوس. نقدر نقول أن المكان كده عبارة عن تجميع لكل الفئات المختلفة الغريبة، نقدر نقول من جماعات الميم خاص المختلفة اللي من نفس النوعية دي، وانتوا فاهمين أنا قصدي إيه. 70% من الإدارة بتاعتها أصبحت بنفس الشكل ده، وده ليه؟ لأنها بتدعم بشكل صريح جدا فكرة تنوع الإدارة من وجهة نظرها. أكتر حاجة عرضتها للنقد القوي جدا الفترة اللي فاتت، جمعت أشخاص نقدر نقول إنهم مش محل او مش اهل للعمل في وظيفة من مسؤوليته ان هو يتميز بالقوة، يرمي نفسه كده جوه الحريق عشان خاطر يطفي الحرائق دي. يحتاج اشخاص صلبة تقدر تقوم بالعمل ده. لكم ان تتخيلوا انها على مدار 3 سنين بتجمع الاشخاص، كل الاشخاص المتنوعة بقى المختلفة، وجمعتهم كده داخل ادارتها. فلكم ان تتخيلوا شكل الادارة دي اصلا عامل ازاي. على الجانب التاني هنلاقي ان كريستين كراولي منزعجة جدا. ازاي انتوا سايبين اللي بيحصل ده ومركزين بس على تنوع الإدارة بتاعتها؟ وده ببساطة لأنها شايفة ان التنوع عندها ملوش أي علاقة باللي بيحصل خالص، ومن وجهة نظرها ان العجز المالي على حسب وصفها هو اللي أدى لكل الأحداث اللي احنا شايفينها حاليا، زي تخفيضات الميزانية اللي ألغت 7 ملايين دولار من أجور العمل الإضافي، وتقليص عدد الموظفين أو تقليل عدد موظفينها، تأخير صيانة المعدات المسؤولة عن مكافحة الحرائق. يعني بمعنى بسيط جدا كريستين كراولي بتحاول تباصي الموضوع او المشكله لكارين باس اللي هي عمده لوس انجلوس، ان هي اللي نقصت الميزانيه فتسببت في كل الاحداث دي كلها، في الوقت اللي اصلا كارين باس كانت بتقضي الويك اند بتاعها في غانا، وحتى بعد ما وصل لها الخبر ما قطعتش الاجازه بتاعتها الا بعد يعني فتره شويه، فما حاولتش ان هي تسعى في الموضوع. ولما جت ما كانش عندها يعني رد قوي جدا او طريقه واعيه ان هي تحتوي الاحداث اللي. ولكم ان تتخيلوا ان كريستين كراولي اصلا تم اختيارها بالاخص من عمدة المدينة السابق اللي هو إيرين جارسيتي في عام 2022، وكانت تكلفتها أو مهمتها الأساسية هو الحفاظ على الشمول أو التنوع داخل الإدارة. والحقيقة وعشان نكون منصفين هي حافظت جدا على التنوع والشمول، لكنها فقدت الإدارة في حد ذاتها. ميغان كيلي طلعت في برنامجها ووجهت انتقاد قوي جدا لكريستين كراولي وكارين باس، وده لأنهم مهتمين جدا بفكرة التنوع والشمول والمساواة، في حين إنهم نسيوا أصلا يتأكدوا إن صنابير المية
او خراطيم بتاعه الميه فيها اصلا ميه عشان تطفي اي حرائق او اي مواقف زي كده ممكن تواجه السكان. ودي تعتبر اقل حاجه ميجان قالتها لكريستين كراولي وعمده مدينه لوس انجلوس، وطبعا كل ده موجود في الوصف تقدروا تشوفوه في اي وقت لو حبيتوا. فهنلاقي هنا ان في موجه هجوم قويه جدا على شخصيه رئيسه مركز اطفاء الحريق الخاص بلوس أنجلوس بسبب اهتماماتها القوية جدا بفكرة التنوع في إدارتها وإهمالها الشديد جدا لفكرة الميزانية أو التأكد من فكرة توزيع المية بشكل ملائم أو التأكد من إن إدارتها أصلا تقدر تواجه أي مشكلة زي اللي حصلت في حرائق لوس أنجلوس. لكن في النهاية المشهد اللي احنا بنشوفه واللي فيه تجمعات كتير لأمور كتير جدا خارجة عن إرادة أو عن قدرات البشر الطبيعية، وأيا كان آراء الخبراء والسياسيين والعلماء والمتنبئين اللي اتكلموا عن الموضوع، إلا أن تجمع كل الأسباب وكل العوامل اللي احنا شفناها وبالتنظيم الرهيب اللي احنا شايفينه ده، دي حاجة حرفيا فوق قدرات كل البشر. سبحان الله العلي العظيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون وإنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. صدق الله العظيم.